با اكو بيضة بدون قشر، ليش؟ ليش؟ لان تستخدم شامبو ضد القشرة. اكو واحد رسم دائرة، انت عينتي. هاي حلوة. بارق، اكو طالب اجى للمدرسة ما لقى الحارس، قوى. اكو كردي يريد ينام. اكو واحد راد يضحك العالم، غنى على العالم. اكو واحدة اسمها احلام، كبرت صارت حقيقة. ايش بيكم؟ شنو هسه ماخذ الجول عليكم؟ اكو واحد لقى شربه بالقاع، ضاكه، قال ايه يا حمزين ما دسته.